ومرأة كبيرة في السن جا عندها ولدها، قال لها الوليدة اشنو بغيتي، نصيفطك للحج ولا نجوجك؟ وهي تقول لي لا وها وليدي، واش انا عندي صحة السفر؟ جوج حوايج محتاجهم في حياتي هاد الايام، اولا الفلوس، وثانيا اولا oui. ووحده سولت الفقيه وقالت لي خطبني واحد سكران، واش نقبل ولا لا؟ قال لا، غير قبلي قبل ما يصحى. oui، والسياسة عندنا بحال الحمام، اللي شاد شي بلاصة كيدور بيه السطولة. oui، والمشكل راه ماشي في توصال الهضرة، المشكل في العطرية اللي كتزاد. oui، وفاش بنادم كيكونوا عندو جوج وجوه بحال الدرهم، عرف باللي غيدوز حياته كاملة يتلاح من جيب لجيب. oui، وطلق مراته وهو يحكم عليه القاضي، قال لي غادي تبقى تعطي لمراتك النص ديال الماندا، وهو يبقى يضحك يضحك يضحك. قال لي القاضي علاش كتضحك؟ وقال لي راه كانت كديها كامله.